العالمين إذا يا خاتم النبيين إذا يا رحمة للعالمين إذا يا نبي الله إذا يا رسول الله إذا يا خير الله إذا يا نور من نور الله بسم الله إذا يا محمد رسول الله جل يا إمام المرسلين جل رحمة للعالمين مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا رحمة للعالمين جل أنبياء के मुक्तदा जल أنبياء के पेशवा مرحبا يا Gautama Majmandari Mahava